الكلام كومونس ابا بندوبلو تو خرجوا لافا كاس كي دايره في لافا الغيبار وما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار في سايلينا. يا الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو نديرو اكزرسيس في اس كيو ال. عندنا دي طابلو، طابلو ديال اون بيبليوتيك، عندنا لي زابوني لي ليف او لي بري. هنا غنديرو عندنا صيبنا لي طابلو، درنا موديليزاسيون. دابا غنديرو لي روكيت ديالنا. غنجاوبو على هاد الاسئله ساهلين، 4 الاسئله ساهلين. afficher tous les abonnés, afficher les noms des livres dont leur quantité supérieure de 5, si c'est 5, supérieure de 3. Afficher les noms des livres prêtés, afficher les noms des abonnés qu'ils ont prêté du livre Java. هنا 3 ديال لي طابلو. هنا طابلو abonné فيه النيميرو ديال abonné, nom و prénom. عندنا الليفر، نيم ديال الليفر، تيتر، لوتور و الكونتيتي و البري. فيها يعني نيميرو ديال الليفر و نيميرو ديال بريتور لا و لا دات ديال. يساع حنا غنجاوبو غير على هاد الاسئله ساهلين مهلين. كيفاش غنديرو ليه في اكسس؟ عندنا هنا ان باز دوني اكسس. كيفاش غنديرو كري دو روكيت؟ ساهله مهله. غنديرو كريي و كديرو كرياسيون ان روكيت. ما غنديروش هكا، غنخدمو بالاس كيو. كتجيو هنا كتهبطو هادي كدير مود اس كيو ال. عندنا نخدمو حنايا بلي روكيت. غنكتبو شنو السؤال الاول. السؤال الاول هنا افيشي تو لي زابوني، يعني تو لي زابوني افيشيو كاع لي زانفورماسيون. ساهل، غدير سيليكت اطوال، سيليكت اطوال فرون، يعني اطوال كلشي فرون لي ليفر ولا ابوني. شنو غدير اونغيستري، تسميها روكيت 1. هاهي ولات لي. غنكليكيو عليها تافيشي لنا الريزلطا ديالنا. شتي هادي ماشي ان طابلو، ما كتكريش لي واحد طابلو، هذا كتسمى ان فيو. ان فيو بحال واحد طابلو وهمي، ما كتكرياش، ما كتصيص، ولكن غير كتافيشي لنا الريزلطا ديال، يعني ما كياخذش واحد الاسباس في لا ميموار ديالنا. شنو السؤال الجاي؟ afficher les noms des livres dont leur quantité supérieure de 3. يعني afficher les noms des livres. غنمشيو طاب ليفر، يعني التيتر، بغينا نعرفو شكون اللي عنده الكونتيتي ديالو كثر من 3. ساهله، غنديرو عاوتاني كري اون روكيت. هنا كاينه الطريقه مانيوال، انت غير كتدخل داكشي وهو كيدير داك الاس كيو، ولكن حنا غنديرو من ازيرو. مود سيليكت، شنو بغا لينا يعني غنديرو تيتر فروم الناس ان طابل ليفر وير، حيت قال لينا لي اذا غنديرو وير كونديسيون، وير كونتيتي سوبيريور ا 3. غنديرو وير كونتيتي اكبر من 3. ساهله، ونديرو اونجستري. دابا افيشيو مشيو موري سيستيم اكسبلواتاسيون يونيكس باز دوني بروغراماس. ولا غنشوفو في ليفر شي هما هادو اللي عندهم شي موريز. هي سيستيم ديكسبلواتاسيون يونيكس باز دوني بروغراماسيون. هادو كبار كاملين كلهم ثلاثه، كاع ما تافيشات لينا الغوريثم هنا في روكيت، حيت ماشي كبار من 3. afficher les noms des livres prêtés. قالك afficher les livres اللي يعني تسلفوا. اذا خصنا نستعملوا هاد البري، هاد لاطاب البري. دابا شنو غندير؟ ديرو عاوتاني كري. خصنا نفكروا شويه. غنديرو مود اس كيو ال، غنديرو سيليكت، يعني بغينا نعرفوا لي ليفر. غنديرو مثلا سيليكت لي ليفر تيتر. هو كاين تيتر منين؟ تيتر من اذا طابل ليفر، حيت حنا غنستعملو 2 طابل، نستعملو طابل ليفر و طابل بري. فروم ليف و بري، حيت انا بغينا نعرفو هادوك اللي تسلفو، هادوك الكتوبه اللي تم الاستلاف ديالهم. بري وير. دابا نشوفو وير باش نعرفو انه هاد مثلا هاد الكتاب تسلف. اذا خصو يكون فهاد لاطابل، الاي دي ديالو خصو يكون فهاد لاطابل. اذا خصنا نديرو وير
كنديرو اون جوانتور، غنديرو وير ليفر نيم ان في كيساوي البخي نيم اي ان في سميتو ياك اي ان في. خصو يكون كي كاين فهاد لا طابل. غندير انجستري كونكاتر 4 نشوفو ريزولطا. غلط في لعبة. ليفر نيم اي كي تكتب لنا نيم بي اي هاكاك ان اي في ليفر ليش نيم ديري نيم غلط في الكتابة. هاي تافيشا لينا ريزلت ميريز الغوريثم سي جافا يونيكس باز دوني يعني تعاودت غير تعاودت لينا، ولكن كتسمى حاجه وحده. تندوزو الدرس الاخر نوريكم كيفاش تحيدو هاد الدوبليكاسيون. شو هادو كاملين تسلفو. شوف كاين شي كتاب متسلفش يونيكس سيستيم داكسبلوراتاسيون ما متسلفش. شو ما كاينش باش نعرفو واش بصح هادشي. ها الرقم ديالو هو 216. نمشيو للطابل بخي ما كاينش 216. شو ما كايناش ما اذا ما تسلفش. دابا نشوفو السؤال الاخر افيشي لي نون دي زابون كي زون بريتي لو ليفر دو جافا. يعني بغينا نشوفو السميه ديال هادو، مثلا النون ديال شكون هو هاد الشخص اللي تسلف هاد الكتاب ديال جافا. اذا غنديرو كري اون روكيت نديرو سيليكت صافي بغينا نو. اذا ملي غنختار نو من ابوني ياك نو فروم غنحتاجو 3 لي طاب، حيت عندنا لي زابوني وعندنا ليف وعندنا بخي. يعني ابوني خصو يكون الرقم ديالو كاين في لاطابل بخي، والليفر حتى هو. اذا فروم ليفر وفروم ابوني وفروم بخي وير شنو وير هذيك اللي درنا قويله ديال ليفر نيم ياك نيم اي ان في كتساوي بخي نيم ان في اند و ابوني نيم اب كيساوي بخي نيم اب. دابا شنو يبقى الشرط الاخر؟ هو الكتاب لونغ يكون سميتو جافا اند ليفر تيتر تكون فيه جافا. يعني نشوف الشي صحيح يا ربي. نديرو كريم طلع لي كريم. دابا طلعت لي كريم هو اللي شا لونغاس. غنتاكدو دابا حتى طابله صغيره نشوفو ابون كريم شحال عنده الرقم ديالو. عنده 32. غنمشيو طابل بخي شكون هو 32 او 32. عندنا كريم شرا جوج كتوبه، شرا 241 و 312. يعني الا غنمشيو اللي خصنا نلقاو الكتاب ديال جافا هي 241 هي 312. فين هو جافا 312 فعلا. كريم شرا لونغاس يعني هذا الريزلت صحيح. نرجع المود ديال كرياسيون مود اس كيو ال. ها هو الريزلت ديالو. يعني من هنا نبداو من اللور التيتر. بغينا شكون اللي شرا جافا الكتاب خصو يكون هداك اللي شراه يكون في لاطابل بخي، والكتاب تا هو يكون تسلف وصافي. حنا بغينا لو نو ديال هداك الشخص يعني ابوني. يعني خصنا نحددو الطابل. ملي كيكون عندنا بزاف لي طابل خصك تحدد هذاك ديك لاكاز تكون اين طابل. حيت هذا شي مثلا هذا شي نيم اي ان في كاينه في ليفر وكاينه في بخي. خصك تحدد اين طابل. يعني هادشي كيف هاد الفيديو ديال اليوم. كتمنى يكون عجبكم. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. ان شاء الله.